الصافرة. هاي تريلا جانا تبليغ متوقف داخل الأفرع. يلا ابو الصيريج، وين ابو الصيريج؟ صاحب السياريج توجه لسيارتك. متابعينا الاعزاء، مثل ما جاي تلاحظون هاي نوع صهريج بخلفي جاي تشوفون مخليها بمنطقة سكنية داخل حي سكني داخل بيوت، لا سامح الله اذا تعرض الى اقل جدحه راح يسوي لنا كارثة. فحسب تبليغاتنا، حسب تنويهنا للمواطنين بعدم للسواق سيارات الحمل الكبيرة خاصة الصهاريج بعدم ترك او مبيت مركباتهم داخل الازقه والافرع في المناطق السكنية. ونعيد ونكرر، راح يتم محاسبته وحجز المركبة وفرض غرامة عليه لانه تم تبليغه مسبقا. هسه من خلال شكوى احد المواطنين تم تبليغنا وتوجهنا الى المكان المقصود، علما تم تبليغه مسبقا، ما معنى هذا كرر المخالفة مرة ثانية عليه راح يتم محاسبته. ئەم کاتت باش. باشتر. تۆ لێرە دانیشی؟ بەڵێ. وەکو هاوڵاتیەک. بەڵێ. ئەوە جێی تەنکەرە؟ نەوەڵا برام، ئەو جێی تەنکەر نییە، ئەوە زۆر غەڵەتە. باش. خوانەکەران شتێک بێ باوکم ها هەمووی زەرەرمەند دەبێ، خوا قبول ناکە. ئەوە ساحەیە، ئەوە هەمووی هینە. بەڵێ. با بڕاتە ساحەکە بۆستێ باوکم. مامۆستا گەر بیتە نا وەڵا. باشە، تۆ ئێوە پێشوەخت کەس ئاگداری کردووەتەوە پیان و تۆ مەسەلەن ئەم تەنکەرە لێرە دامەنن؟ وەڵای نا، وەڵا نەمانوتووە. ئێوە وەکو دراوسێکان؟ ئارە وەڵا کە گەلێ جا وەستا لێرانە، ئەمانە لێرە دایمەن، دووسێ برای تر ها دایەنە، ئەوانەی تر یان جگە ڕۆیشتن. لەم تەنکەرە تەنکەری کە هەبوو لێرە؟ تەنکەری تر هەبوو، بەڵێ. باشە، بۆ لێیان قبوڵەکەن؟ ئێ وەڵای چی بۆ بکەین سکاڵە باوکم؟ نانووسن، بۆ نایەن، ئێ بۆ وەڵای چی بەڕێوەبەرایەتی بکەین چووی باوکم؟ کەرکووک، ئێمە ئیجراعاتیان لەگەڵ ئەرە هاتن. وەڵای ئمڕۆ کێ بە قسەی کیەکان ئاشکری خوا نەبێت، چکە مەسڵەحەتی خۆی ئەوێ وەنیە؟ ئێمە وەکو بەڕێوەبەرایەتی چووی کەرکووک بەڵێ. ئیجراعاتی لەگەڵاکەین. بەڵێ. ئەمە ئێستا ئۆتۆمبیلەکەی حجز دەکرێ. بەڵێ. سزا ئەدرێ، بەڵێ. تعاونی لێوەرگین دووبارە نەکاتەوە. بەڵێ. لەبەرەوەی پێش وەخت ئەمە ئاگادار کراوەتەوە. ئەرە وەڵا ئاگادار پێیمان کراوە وتووە باوکم. لێرە ڕای مەگرە، ئەرە لەبەرەوەی وەڵا زۆر غەڵەتە. هەموو شۆفێرەکان ئەزانن. ئەرە بەڵام ئێستا وەڵا. ئیمڕۆ ئیجراعاتی لەگەڵاکەین. تۆ خەڵکی ئەم بەڵێ، شوێنەی ئێمە ئەم بەڕاستی گەڕەکەی؟ بەڵێ، ئێمە بەڕاستی بێزارین بەدەستیانەوە. دووسێ جارش تەبلیغیانمان کردووە، هیچ ئیسفادەی نییە لەگەڵیان. باش. جگە بەڵێ. لەمە لەم ئۆتۆمبیلە دوان سیانێکی دیکەش ئەوستێ. ئەوەستن. بەڵێ. پێیان وتون ئێوە ئاگادارتان؟ هەمومان تەبلیغ کردووە. ئەڵێن چی؟ ئێمە پێیانمان وتووە کاکە من نەوتە، ئەمە کە تەقیەوە غازە، محەلەکە وێرانەکە. بەڵێ. ئەمە دایرەی حکومەت لە تەنیشتمانە، کەسێ حیسابت بۆ ناکە کە جوابت بداتەوە. قوتابخانەیشی لێیە، خەڵکانی زۆر بەڵێ، لێرە. دوو قوتابخانە بەس نەوبەرێ. شوێنی بەڵێ، نیشتەجێبوونە. کۆڵانە. بەڕاستی هینەم منتیقەی نییە. بەڵێ. ئێمە هەرەسان بووینە، دووسێ جار تەبلیغمان ماڵی کردووە. لەکوێیە ساحب؟ ماڵی لەم دیوەیە، هەر لە گەڕەکەکەی خۆمانە دانیشێ و ئەتوانی ئاگادار ئێمە بکەیتەوە. ئێستا پێگەین و ئینشاءڵڵا ئیجراعاتی دەست لەگەڵاکەین. خۆش بێ. باشە. زۆر ممنونتانی. دەستان خۆش. چاو. هاي سيارتك؟ إي نعم. ليش موقفها هنا؟ والله جيت بلا تعبان مريض ووقفتها هنا. إي لازم توقف، مو بس اليوم، هاي المواطنين كلها تشتكي من عندكم، اجانا اخبارية عليكم انه انتم تبيتون سيارة، عدا سيارتك اكو أنا ثلاث سيارات، من دقيقة زمان. خلي خدمة، خلي أنا خدمة. ما جاء من زمان. عدا سيارتك اكو ثلاث سيارات اخرى. إيه. احنا حسب الاعلان اللي سويناه عن طريق الفيسبوك، عن طريق التلفزيون، ممنوع باي شكل من الاشكال مبيت مركبات الصهاريج الحمل الكبيرة داخل الازقه. نعم. ليش مخليها هنا؟ والله مريض، انا جيت له بالليل، جيت مريض وما انت صار لك اسبوع، صار لك لا، لا. شهر هنا. لا، لا. هاي المنطقة كلها تشهد عليك. لا، لا، لا. ابد انا ما موجود هكذا. عليه انت مسبقا مبلغ يعني ما وعندك علم، كل السواق أربعة عشر عندكم. ماني ما موجود هنا. عندك ساحة خارج المحافظة على طريق اربيل، زين طريق الكلة، سليمانيه. بس بالكله اجيبه لو بس. يمنع منعا باتا قصدي يعني وجود عدد تانكر، عدد تانكر. انطيني السنوية والاجازه، احنا راح نتخذ بيك اجراءات قانونية. يرحم لانه ميتنا. انت مبلغ وعندك منو بلغني؟ علم. منو بلغني؟ كل الناس تعرف، كل السواق التناكر تعرف. يلا صدقني ما صهاري. كنت موجود. تفضل انطيني السنوية، يلا. يلا يابا تعال، تعال حجي، تعال. تعال اعطيني السنوية. يلا مبلغ، حتى الجوارين مبلغيك، انا جتني شكوى. يلا. گیان بەسەرچاو. ئەم سەیارەی تووە؟ بەڵێ. بۆ لێرە ڕاتگردووە؟ وەڵڵاهی گاز بۆ مۆلدەکانە بێن ڕاستەکەی ئێمە تر دوا لێرە دامانەوە. باش ئاگادار کراویتەوە قەدەغەیە بەو شێوە لەم بەخوا ئاگام لێ شوێنانە؟ نەبووە. چۆن نازانی؟ ئاگادار نەکرا دێم بەخوا. باش ئەگەر ئەمە توش خوا نەخواستە جەتحەیەکی بچووک بوو وایە. ئەتەقێتەوە بێتە قومبلە یان نا؟ وەڵا بێ. باش ئەم ماڵانەی دەور و پشتت چیان لێ دێت؟ وەڵی ڕاستی کارەسات دروستە. وایە؟ بەڵێ. باشە تۆ بەرژەوەندی خۆت لەسەر بەرژەوەندی گشتی تۆ لە باتیوە لە گەراجێ لە شوێنێ دەرەوەی شار داینەی ئێوە ئاگادار کراونەوە هیچ نەکراویتە بەخوا. با یارمەتی خۆت هیچ شۆفێرێکی ئەم جۆرە ئۆتۆمبیلانە پێم نەڵێ من ئاگام لێی نییە و نازانم. من شوێنی گەراجی تایبەتتانەیە لە دەرەوەی شار بۆ خۆت دایەنی کاتی دیتۆ بۆ ماڵ بوو کاتی ئیسراحەتت یاخود ئیشت نییە بە ئۆتۆمبیلی تایبەت خۆت دیتەوە ڕۆشتن هەمان شێوە، بەڵام وەکتر لێرە ئێمە ئیجرائات لەگەڵاکەین لەبەرەوەی تۆ ئەمە یەکەم جارە ئێستا ئۆتۆمبیلی پێشوو نا ئاگادار کراوەتەوە لەبەری نازانی تەنانەت بەس سنوێکە لێ سەحبەکەین ئیجرائات لەگەڵاکەین تعودیەکەت لێ وەرەگرین ئێستا ئۆتۆمبیلەکەت هەر ئێستاکە دەرەکەی بۆی جارێکە جارێکە دووبار نەبێت. الله يساعدك. اهلا وسهلا، هلا بك اخوي. من اهل هاي المنطقه؟ نعم نعم تفضل. زين هاي نوع من السيارات الحمل الكبيره التناكر مثلا. نعم. الصهاريج، انتم مسبقا قايلين لهم لا توقفوا هنا او شنو رايكم من وقفها بمنطقه سكنيه مثل هاي المنطقه؟ والله هي طبعا هاي شغله غير حضاريه. نعم. اول شيء لان هي تؤدي الى شلون ما صار بسليمانيه واربيل يعني مع دهوك. نعم. ودهوك هاي المناطق اللي يعني اقل جتحه لا سامح الله هي سيارات حمل تحمل مواد اكيد بيها. بالمناسبة المنطقة كلها منطقة سكنية بيوت. أكيد أكيد منطقة سكنية وغلط تواجد هاي الصهاريج داخل المنطقة. نعم. أي سيارات حمل يعني تحمل مواد الوقود ومشتقاته غلط لأنها يعني متعرضة لتماس كهربائي شيء فيؤدي إلى انفجار وتأذي المنطقة كلها وكل المدنيين هنا. نعم. انت شو تقول للسواق هذول عشان تناشدهم؟ والله انصحهم يعني اكو جراجات مخصصه لهم. تمام بارك الله فيك. مبالغ بسيطه. نعم خارج المدينه. حراسات موجوده عليها ويكون مأمن عليها اكون افضل من انه يخليها برا والاطفال ما اطفال ربما يلعبون بنار جقاره من شخص ذبها جوه تؤدي الى كارثه مجتمعيه ويتدخل بموضوع الارهاب والاجهزه الامنيه تتشوش. تمام. فافضل انه يكون جراجات مخصصه لها مثل ما تفضلتوا انتم حضرتكم وجيتوا وبلغتوا. اشكر مديريه مرور كركوك على هاي الجهود المبذوله. بارك الله بك. اهلا وسهلا بك. بینەرانی خۆشەویست سڵاوی خواتان لێبێ ئەم کاتە و هەموو کاتێکتان باش. دیسان هاتینە لاتان بۆ پێشکەشکردنی بەرنامەی ڕێبەری هاتوچۆ. بڕگە و بابەتی بەرنامەکەمان ئەمڕۆ لەسەر چۆنێتی تۆمارکردنی ئۆتۆمبیل، نوێکردنەوەی ئۆتۆمبیل، هەروەها کڕین و فرۆشتنی ئۆتۆمبیل. بینەرمان بن. بەڕێزان خۆشەویستان وەک دەبینن ئێرە قاعەی تۆمارکردنە، هەروەها نوێکردنەوەی ئۆتۆمبیل و کڕین و فرۆشتن هەموو جۆرە معاملاتەکان. ئەم بەڕێزانی لێرە دانیشتون ئەفسەر و موەزەف و پۆلیسی ئیدخال بەیاناتن، واتە هەموو جۆرە معاملاتەکان لێرە ئیشەکەین. با یەکەم جام بڕۆین بۆ بەشی تەدقیق. بزانە لێرە نەقیب محەممەد. سلام عەلەیکم. نقيب محمد الله يساعدك. الله يسلمك حسين. بشكل بسيط اشرح لي شنو شغلك انت التدقيق هنا؟ سيدي اني المعامله بعد الفحص والاجراءات كامله انا ادققها واوزعها على ضباط الادخال. شنو أدققها. الإجراءات؟ شنو تفحص بيها؟ يعني مثل ادققها شنو؟ من كامل من هسه الإجراءات. هذا هاي الضريبة ما موحدة، مكمل. ما موحدة. عندك رسم، ما دافع رسم. فحص. اسال على البائع ومشتري، طرفين حاضرين. ايه. اللجنة اشوفها اذا بيها لجنة كاملة. نعم. اي اكملها كامل، اوجهها زين لضابط. السيارات المشموله بالهزه، خلينا نقول نظام الهزة، يا هي السنوية، السيارات الساقطه، السنوية الساقطه. السنوية الساقطه منتهي الصلاحية. اي. تمام. مشموله بالهزه. يعني زين، هنا الاخ انت على الهزة. نعم. زين، انت على شنو تعتمد؟ انا اعتمد على الباركود هنا، أنا افحص الورقة الهزة مالته اذا كانت مضبوطة ومعلوماتها كاملة. يعني اذا ما بها باركود او مثلا يجوز هاي مضروبة يعني. معناتها لازم يعيد الهزة مرة ثانية. بس ما يدفع مبلغ ما يدفع، لا مرة واحدة يدفع. نعم، يعني صالحه لمدة شهر. لمدة شهر. ايه. اذا ورا شهر. اذا ورا شهر وكان بها خطا يعيد ويدفع رسوم جديدة. يدفع رسوم. ايه. اللي هي 30,000. نعم. يعيد اذا عبر شهر. اذا عبر شهر. تمام. اي شيء قبل الشهر ما. شكرا جزيلا. بابي لايم فوز حسين. فوز حسين ام كاتب باش. خير بي سيدي سر. دانشة چییە جۆر معاملاتەکان کوا تۆ ئیشێتی ئەو معاملات زیاتر ئەو کەوا مراجع ڕۆژانە دێ بۆلاتان؟ تەجزیز سەنەوێمان هەیە سەیدی لەگەڵ تەحویل. تۆمارکردن بۆ یەکەم جار؟ بۆ تۆمارکردن یەکەم جارمان هەیە، ئەو سیارانەوە فەحص بێ ئەوانەش ئیشەکەی نی. بەڵێ. چی زیاتر ئەبینی هاوڵاتی زیاد مەسەلەن ئیجراعاتی زیادە یاخود ڕۆتینی زیادە شتێکتان کردووە بۆ ئەوەی کەم بکەنەوە، یاخود چی کێشەیەک هەیە زیاتر ناو بەرەوەراتی هاتچووی کەرکووک کەوا هاوڵاتی بێزار بووە لێی؟ سەیدی ئەوەی ڕاستی بەوەی خەت بڕانە. خەت بڕانە ئێستا ئیمڕۆ هاتن سەعاتێک خەت بڕابوو. خەتەکەشەوە دەسەڵاتی ئێمە نییە. دەسەڵاتی ئێمە نییە لە بەغداوەیە. وەکو فۆز حوسێن وتی طبعاً ئەو خەتەکە ببڕێ هیچ دەسەڵاتی ئێمەی تیا نییە، عامە بڕێ هەموو پارێزگاکانی عێراق. ئێستا ئیشەکان ڕەوا دینی کەسمان نییە، یعنی قەڵەباڵغیش نییە. قەڵەباڵغ نییە. لە سەعات چەنەوە دەوام دەستی پێکە؟ یەکی نیمەڕۆ دەستی پێکە. یەکی نیوەڕۆ حتا سەعات دەیشەو. دەیشەو. بەڵێ. باش، دەست خۆش. خۆشەویستان، لەسەر سیستمی تازە یاخود لەسەر بڕیاری بەڕێز بەرەوبەری هاتچووی گشتی بۆ ئەوەی ئەو خەتبڕانە یاخود قورسی خەتەکە نەمێنێ، جۆرێ معاملات کە تۆمارەکرێت یاخۆ ئینجازەکرێت ئەبینی لێ ئەدرێت یاخود کێشەیەکی تێ دروستە بێ. اینجا هەستان چەند پارێزگایەک، حەوت پارێزگا، یەکێکیان پارێزگای کەرکووکە، دەوامیان کردەوە لە سەعاتی یەکی دوای نیۆرۆ حتا سەعات دەی شەو بۆ ئەوەی بتوانین ئەو قەڵەباڵغیە و ئەو ئیجراعاتی کەوا ڕۆژانە ئەیکەین بکەین بە شێوەیە جوانتر بۆ ئەوەی خەڵک معامەلەکەی لێ نەدرێت و کێشەی نەبێت. بینە لای بەڕێز بلازم ئاوات، ئەم کاتت باش. سەرچاو گەورم بەخێراتی، زۆر سپاس. چییە ئیجراعات، چییە معامەلەی چی تێیسە تۆ؟ ئێستا معامەلەی تەجدید مێ گەورم، تەجدیدی سەنەویە. چی پێویستە وەکو هاوڵاتی، چی پێویستە بێنێ لەگەڵ خۆی مستەمسەکات ڕەسمی؟ مستەمسەکاتی هەر چواری، ئیتر لێرانش قەراری لیژنە دەکا لەگەڵ فەحسی سیارەکە دەکا کە سەنەوی بەسەر چوو. ئەی ئەوەی ئیجازەی هەبێت مەسەڵەن داوای لێکەن وەکو ئیستفادەی لێکەن بۆ کۆدەکەی؟ بەڵێ گەورم، بەتاکید لێرە ڕقم ڕاجعەکەی دەنووسین. واتە ئەوەی ئیجازەی هەبێ بێنێ لەگەڵ خۆی، بەتایبەت ئەوەی وەکیل بێت لەبەرەوەی ڕقم ڕاجعەکەی داخل. بەڵێ بەتاکید گەورم. دەست خۆش بێ. کاک عەلی چۆنی؟ چی معاملەیەکی شەکەی دانیشە؟ والله معاملەی تغيير بيانات. تغيير بيانات. هنا تحويل على هنا لە تاکسی لە خصوصیەوە بۆ تاکسی. تاکسی بۆ چی پێویستە؟ والله چی پێویستە؟ چوار شتی پێویستە. یەکەم شت استمارە، استمارەی تغيير بيانات ئەوە یەکەم. ئەگەر بێت و مەسەلەن خصوصی بێ ئەوە بێ لەسەر ئەوە بنووسێت، لەسەر ئەوە بڕوات. دوای ئەوە استمارەی تاکسی ئالێرە نووسراوە ئوجرە. هەروەها قەرارژنیش هەیە. قرارش نییە، بەڵێ 100%. ئەی ئەم بەرائەزمەی ئین هەیئەت نەقڵە چییە؟ با بڵێین ئین گەراج بەغدا ئەوە پێویستە، هەموو پێویستە داوایان کردووە، چونکە هەندێک کەس هەیە پارەکە نادایتر بە بۆنەی ئەو هینەوە ئەو حەقەوە بڵێن داوایان کردووە. واتە ئەم بەرائەزمەی دائرەی ئیدارەت نەقڵ الخاصی پێڵێن، ئەمە ئەبی هەموو معاملەی تەکسی نقل ملکیە بێت یاخود تازەکردنەوە تۆمار بۆ یەکەم جار تەغییر بەیانات لە خصوصی بۆ تەکسی بە هەمان شێوە بە پێچەوانەیش ئەبێ بێنێت، وەنیە؟ یعنی لە خصوصی بۆ تەکسی، تەکسی بۆ خصوصی ئەبێ بێنێت. بەڵێ ئەبێ بێنێت 100%. داوایەکەین. دەستان خۆش بێ، زۆر سپاس. با بڕین بەلای ئەم بەڕێزانە. نقيب محمد الله يساعدك. شلونك؟ استريح استريح استريح. شنو المعاملة؟ استريح. اشتغل استريح، بس احكي لنا شنو المعاملة اللي جاي تشتغلها حاليا؟ سيدي العزيز، المعاملة هاي نقل ملكية. نعم. مشروع وطني. نعم. ما اشوف. شنو المطلوب من المواطن يجيكم يعني؟ من المواطن المطلوب اول شيء مستمسكات الاصلية. نعم. جنسية، بطاقة سكن، جنسية، بالاضافة بطاقة الى عنده اجازه سوق. بالنسبة اذا والسنوية سيارة الأصلية. حمل لازم يجيب براءه ذمه. اول شيء اذا كانت سيارة حمل براءه ذمه، اذا كانت اجره يجيب كتاب من النقابة. تجديد ونقل ملكية كلها لازم يجيب براءه. تجديد او نقل ملكية. زين. اذا كانت اجره كتاب من النقابة. من النقابة، تمام. اي نعم. وبالنسبة للفحص، يا سيارات مشموله بالفحص؟ المركبات المشموله بالفحص اي مركبة مثل ما نقول سنوية كرتونيه او سنوية عظم عاج مشروع وطني منتهي صلاحيتها. والهزه هم نفس الحالة. والهزه كذلك. زين، بالنسبة للمحافظات. ارقام المحافظات. بالنسبة للمحافظات اللي شنو الشرط؟ مثلا انا عندي سيارة رقم محافظات نينوى وبغداد. اي نعم. اريد انا من سكنه كركوك اريد احولها، شنو الشرط الاساسي؟ الشرط الاساسي اذا انت محافظات، اول شيء يكون عندك نفوس احد البائع او المشتري، بطاقة سكن، تكون من ضمن المحافظة. تمام. نعم. اي، والاجراءات البقية غرامات وسرقات؟ والاجراءات كلها هنا نطلب الارشفه، تتاكدون من قيدها، نتاكد من قيد المركبة وتسجيلها. تمام. بالاضافة الى واجهه القرص من حاسبتنا. تمام، شكرا جزيلا، بارك الله بكم. خوش ویستان وەک دەبینن ئێمە خەڵکی شاری کەرکوک خەڵکانێک هەن ئۆتۆمبیلیان هەیە جۆری ڕقم بەغدا یاخود نەینەوە یان هەرچی پارێزگای چکا بێت. یەکێ لەو مەرجانەکەوە ئەتوانێت لێرە معاملاتەکەی بەڕێوە بێت، ئەویش ئەوەیە ئەبێ یەکێک کڕیار یان فرۆشیار ئەبێ خەڵکی شاری کەرکوک بێت. یەکێ لەو مەرجە ئەساسیەکانە ئەوە ئەگەر کڕیار یا فرۆشیار خەڵکی شاری کەرکوک بێ بۆی هەیە بێت معاملات لێرە بکات و ئەگەر ڕقم بەغدا بێت، بەسرا بێت، نەینەوا بێت، هەموو محافظەی هیچ کێشێکی تری نەبێت، کێشێکی فەنی و ئیداری و ئشارەی حزی لەسەر نەبێت، لێرە معاملاتەکەی بۆ ئەکەین و ئاسانکاری بۆ ئەکەین لەبەرەوەی نەڕوا بۆ بەغدا و بەسرە و بۆ نەینەوا و بۆ دیالە ئەو پارێزگاکانی کە ئەتوانێت لێرە بۆ خۆی نەقل ملکیە بکات و تەحویلی بکات. شوێنی تۆمارکردن و فرۆشتن و کڕین و نوێکردنەوەی ساڵانی ئۆتۆمبیل. بەڕێز عەقید عەبدوڵڵا بەڕێوەبەری ئەم شوێنەیە. سيدي عقيد عبد الله، الله يساعدك. اهلا وسهلا يا مرحبا. اذا امكن تشرح لنا بشكل مبسط آلية العمل وبعدين تحكي لنا على الدوام الرسمي كمجمع تسجيل مركبات محافظة كركوك، يعني ليش صار هالشكل من وحدة للساعة 10، شنو الاسباب؟ طبعا هذا حسب امر السيد الوزير بخصوص الدوام المسائي لضعف المنظومة حاليا في الوقت الحاضر. نعم. فباشروا مجمعات، اختاروا 7 مجمعات، 7 محافظات، انه الدوام من الوحدة لل10 بالليل. لل10 بالليل، يعني اي مراجع عنده معاملة بالامكان هذا الوقت يجي يراجع. وصباحا ايضا بعض الامور الكتابية، صحة الصدور والامور، احنا من 8 طبعا صباحا احنا مداومين. يعني الصبح اللي عنده شغله خط ليجي فقط الامور الكتابية، كتاب رسمي، صحة الصدور، تمام. بعض المواضيع، ولجنه الاختبار، اختبار السياقه صباحا موجودين الصبح، موجودين صباحا. قديش ساعة يكون؟ لحد من الساعة 8 للساعة 3. تمام. بالنسبة للجنة الاختبار السياقه. نعم. واللجنة الطبية ايضا موجودة يوميا صباحا من الساعة 8:30 لحد 12:30. حد يوميا. قبل كان من 2 و4، حاليا على مدار الاسبوع. نعم. يعني من الاحد للخميس. نعم. دوام لحد 10 بالليل يعني. نعم. دائما احنا الزخم ما يبقى عندنا لحد 6 7. احنا حسب ما نسمع من المواطنين يعني عندهم الهم الاكبر او العلة الكبرى انه الخط من ينقطع، فهاي معالجة اوليه ان شاء الله. حاليا معالجة اوليه. عدا هذا سيدي، يعني شنو المعرقلات او شنو الامور اللي يعني تصير عندكم داخل المجمع يعني ما تقدرون تصححوها او تسوون بها تسهيلات مثلا؟ والله حاليا النظام هذا طبعا مؤقتا هذا العمل. نعم. لابد يخفف الزخم عن النظام، يعني دائما الدوام الصباحي توقفاته هواية. نعم. يعني ناسب الدوام المسائي اكو توقفات لكن قليله. إيه؟ دائما يعني التوقفات تصير بعد الدوام، تصير مجمعات اقل. نعم. اقل الزخم، فهسه حاليا مباشرين على هذا الجدول، وحاليا انت جاي تلاحظ المراجعين تقريبا لل5 لل6 ما يبقى عندي مراجعين. نعم. اصلا انا محافظة يعني مو ذاك الزخم عندي. تمام. يعني كان المفروض ان انا داوم صباحي، لكن هذا امر السيد الوزير طبعا. نعم. منفذ انه انا من بعد الوحدة يلا باشر بالعمل. زين سيدي، بالنسبة للمواطن من يجي يتوجه لمديريه المرور، شنو المطلوب من عنده او المستمسكات المطلوبة او الاجراءات المطلوبة في حين تسجيل مركبة لاول مرة او تجديد او نقل ملكية بشكل عام؟ حاليا المستمسكات اول شيء. المستمسكات هي المجمع يطلب فقط الجنسية وبطاقه السكن، احنا شاد جنسية بطاقة 8 ما نطلب المستمسكات، جنسية وبطاقه السكن. بالنسبة لسيارات الحمل براءة ذمه قبل لا يتوجه لمديريه المرور براءة ذمه. عندنا قسم هنا عايد للضريبه هنا. براءة الذمة يكملها، يجينا حاسب الكتروني يوحدها. بالنسبة للنقل الملكية اول ما يباشر ينظم عقد مروري لان ماكو موجود هنا. تمام. فينظم العقد يجي معاملته اسهل، يعني اول ما النقل الملكية عنده. بالنسبة للاجره براءة ذمه مال هيئة النقل نقابة، هاي قبل لا يبدي باي معاملة. نعم. يباشر بهاي الاجراءات. عندي بالنسبة للمحافظات نوع على مود المحافظات، عندي اي محافظة اي سنوية مشروع وطني عقله ينقل ملكية بمحافظة كركوك. شنو الشروط؟ حاليا ماكو، سابقا كان انه سكن، حاليا يقول لك اي سنوية انت تعرف مثل بالامكان، يعني بالامكان اي سيدي ما نتاكد من القيد مالته، نتاكد من القيد مالته، اكو بعض الامور نتاكد من عندها، كتاب التسجيل صك او شهادة ايداع، نتاكد من اجراءاتها سليمة اباشر بها راسا نقل ملكية. تمام، شكرا جزيلا. يا اهلا وسهلا. شكرا جزيلا. خوش ويستان وكو دبينن ابا قاعي مولطه او يتريش قاعي تۆمارکردنی ئۆتۆمبیلە. ئەو قەڵەباڵەغە نییە کەوا جاران بەر لە 3 مانگ و 4 مانگ قەڵەباڵغێکی زۆر هەبوو ناو بەڕێوەبەرایەتی هاتوچۆ کەرکووک، بەڵام ئیستا لەخوا بەزیاد بێ بڕیاری بەڕێز وەزیری ناوخۆ، هەروەها بەڕێوەبەری هاتوچۆی گشتی، هەروەها بەڕێز بەڕێوەبەری هاتوچۆی کەرکووک ڕۆژانە زیاری مەدانی هەیە بۆ هەموو بەش و ئەو شوێنانی کەوا قەڵەباڵغن لەگەڵ هاوڵاتیانە چاوپێکەوتنە کات کێشەیان چییە، کێشەکانیان حەلەکە لەخوا بەزیاد بێ. وەک دەبینن ئێمە حتا سەعات 4 و 5 ئێوارە، تەبعەن لە یەک نیوەڕۆ دەستی دوای نیوەڕۆ دەستی پێکا دەوام، 4 و 5 ئێوارە یەک مراجعمان نامێنێ. اینجا ئەو کەسێک کەوا هەرچی هاوڵاتیەک معاملاتی هەیە ئەتوانێ بێت مراجعەی بەڕێوەبەرایەتی هاتوچۆی کەرکووکە لە سەعات 1 دوای نیوەڕۆ حتا سەعات 8 ئێوارە. ئێمە لێرە ماوین، هەموو ئیجراعات و هەموو معاملاتەکان و هەموو بەشەکان لێرە ماون بۆ ئەوەی ئیشەکان تۆ بەڕێوە بچێت. معاملای چیت هەیە؟ والله معاملەی مەیە نەقل ملکیە. تۆ کڕیاری فرۆشیاری؟ من فرۆشیارم. کەی ئمڕۆ هاتی؟ ئمڕۆ هاتوویمە. چیت ماوە؟ والله هیچم نەماوە ئینشاڵڵا، بەس بەسمەیەکە پەنجە مۆرەکەم ماوە. ساعت چەند هاتی؟ ساعت تقریبا ساعت پێویست هاتوومە. ساعتێک؟ باشە بە ساعتێک هەمووی تەواو کردووە؟ ئینشاڵڵا هەمووی تەواو بێ، هەمووی تەواو بێ. کڕیار پەنجە مۆر کات و بەشی تەدقیق معاملەکان زۆر باش بەڕێوە ڕوا ئینشاڵڵا. نا هیچ کێشەیەک نییە، هیچ ڕێگریەک ئاسانکاری زۆر هەیە، قەڵەباڵغ نییە. نا زۆر باش. بەڕێزان خۆشەویستان، ئەم هاوڵاتیە وا دیارە حەزەکە هەنێ قسەمان بۆ بکا، وابزان کێشەیەکی هەیە. الله يساعدك. هلا مرحبا سيدي. جيت قلت عندي مشكلة اريد اطرحها، شنو تفضل شنو المشكلة؟ سيدي السيارات موديل قديم من العموم يرجعون للخصوصي، هذا ما يتحول الا تصبغون ترجع. يعني سيارتك تاكسي؟ تاكسي. شنو نوعها؟ نوعها موديل 95 الانترا. الانترا تاكسي موديل 95 عظم عاج. عظم عاج. تمام، المطلوب شنو؟ المطلوب شنو يكلف علينا؟ هي سيارة ما تسوى 17 ورقة. نعم. نقوم نصرف 17 ورقة وبالسوق ما ترجع تنباع 12 ورقة. تمام. هاي احنا ما عندنا لا مصاريف وقاعدين بالايجارات وقاعدين بالشغلات وهاي. نعم. الشغلات يعني انتم تشوفون نفسنا الشعب وشلون متبهدل. تريد الجواب؟ هسه انا راح اجاوبك مباشرة. بالنسبة هاي السيارات النظام مخلي عمر السيارة الاجرة 30 سنة. عمر السيارة الاجرة 30 سنة. نعم. اذا عبر 30 سنة ويوم راح النظام ما يتقبله، يا اما عندك حلين، يا اما تسقط السيارة او تحولها من اجره الى خصوصي. هذا نظام الكتروني بس سيارات الاجرة بالمناسبة، الاجرة لانه حتى ينطي جمالية ويحافظ على البيئة داخل المدينة، يجيك زائر من خارج القطر يشوف المدينة بها سيارات منظمة مرتبه حديثه ما بيها دخان ما مكسرة. هاي السيارات القديمة اغلبها تكون مكسرة وانت حقك كمواطن تشتكي، بس احنا كنظام هالشكل مبرمج، يعني ما بيدنا شيء احنا، يعني هذا شيء قطعي منتهين من عنده، ما بيدنا اي شيء. النظام مبرمج عمر السيارة يكون 30 سنة الاجرة، الباص الكبير عمره 40 سنة، حتى الباص هم مشمول، الكوستر الباص اذا اكثر من 40 سنة لا، النظام راح ما يستقبل المعاملة وراح يا اما عندك حل انا اعيد واكرر، اما او تسقط او تحوله من اجره الى خصوصي. ادري سيدي يكلف علينا هاي الشغلات يعني. هاي اجراءات ما ينباع صاحب السيارة، ما ينطي وكالة عامة، وهذا يقول تحويل. مواطن حقك، بس هاي اجراءات مو من عندنا، يعني كل العراق مشمول بهذا القانون. يعني يقدر يتساهل ويا الشعب هالشغلة هو ترى. هذا بعد هاي فوق طاقتنا، احنا ما نقدر. لازم يجينا اعاز او يجينا امر من فوق، يعني من الجهات العليا، انه يتم يعني حسب ما تقول انت يعني العمل بانه تبقى سيارتك اجره. انا بالنسبة لي هسه تبقى اجره، مو؟ عشان تبقى اجره او يتحول باسمنا. اي ما يتحول اي معاملة، لا تجديد لا تحويل لا بدل سنوية او ملصق، ما يصير به، لانه النظام هو ما يتقبله، مبرمج النظام على هذا العمر السنوية. خوش ويستان ام بەڕێزە بۆ ئەوەی زیاتر زانیاری بدەینە ئێوەی بەڕێز، کێشەیەکی هەیە، ئەویش ئۆتۆمبیلەکەی جۆری 93 تەکسیە، سەنوەکەشی عاجە ئەڵمانیە. بەڵام گەورەترین کێشە ئەمڕۆ ئێمە لە بەرەبەرەتیا چووی کەرکوک یاخود هەموو بەرەبەرەتەکانی پارێزگاکانی عێراق ئەوەیە کۆمەڵێک ئۆتۆمبیل هەن مۆدێلیان کەم خوارەوەی با بڵێین 30 ساڵە، 93 ئەیە معاملەی نوێکردنەوەی ساڵانە یاخود نەقل ملکیە بکە، بەڵام بەرنامەکە وەری ناگرێت لەبەرەوەی ئەو سیستمە ئەو بەرنامە بەرمەجە کراوە لەسەر 30 ساڵی تەمەنی ئۆتۆمبیلەکە، واتە 30 ساڵ و 1 ڕۆژ بێ ئەو ئۆتۆمبیلە وەرناگرێت و معاملەکەی ڕەفزەکە. ئیتر ئەوە دوو حەلی هەیە، ئەوەیە ئەو ئۆتۆمبیلە بمرێنێت بیدا لە سەیارەیەکی تازە، یان ئەوەیە بیکاتە تایبەت. بەڕێزێکیکە سکاڵای هەیە خود کێشەیەکی هەیە، با بزانە چی کێشەکەی لەگەڵ بەڕێز عەقید عەبدوڵڵا بەڕێوبەری ئەم شوێنە، بزاني كشكيت يا فرمو ايش عندك يا ابا احكي لنا. انا عندي معاملة باللجنه، يعني كيه مشتريها يمكن صار 6 سنوات. نعم، وجه السؤال سيد العقيد. سيد العقيد، السيارة 2008. نعم. كان قرص ما بيها، دخلت قرص. نعم. المهم من رجعت السقطه السنوية تردت اجددها. تمام. باللجنه طلبوا ضريبة التاجر، زين ضريبة بوقتها التاجر ما مقدم براءه الذمة، فحاليا المعاملة لازم تكمل من كل الجوانب. حاليا المعاملة هسه موجودة اللجنة، شغلها شنو اللجنة؟ تصحيح المسار، لان صار بكركوك ما صار، فحاليا ما يقدر ابو اللجنة يوقع اي معاملة اذا ما تكمل كل جوانبها، فمن ضمن هاي جوانبها براءه ذمه التاجر، فانت تشوف التاجر تجيب براءه ذمه او يسوي لك كتاب اللي هي عامل الضرائب انه التاجر ما مطلوب وانتهى الموضوع. لا صار مطلوب او شيء، يعني شلون بهيك حاله؟ يعني مرينا سيد العقيد، مرينا ليش نريد نعدل مسار السيارة؟ فما بخليها مطلوبه، لازم يصير لها حل، لازم يصير لها حل، لازم تتصفى الامور هالماليه والجوانب الفنية والضرائب وكل هاي الامور لازم تتصفى ترجع المعاملة المسار الصحيح. احنا فيما سبق لا تسالني فيما سبق ايش صار، صار اشكال والوان بكركوك، صار الموضوع هذا موضوع كركوك معلوم للكل، فحاليا احنا لا لازم نشتغل على السياق الصحيح، السياق الصحيح هذا المطلوب. انت مدير مشروع بالنسبة لك، زين اكو سيارات النقلة الشمالية، النقلة الشمالية وبامر يعني نقلت، نعم. يمكن بس 17 المحافظات الشمالية المحافظات من الاقليم. تمام. ايه زين اكو يعني بقرار هم براء ذمه، اكو ناس يصاحبها ميت، هم براء ذمه ما جايب، او وكالة شمالية، زين وكالة شمالية هسه يطلب منها صحة الصدور، زين اكو بيهن جاي يروحن ما جاي يرجعن، يعني تسوي وكالة للاقليم تروح للممثليه مال كردستان ما جاي ترجع. اذا الوكالة مو وصوليه، من ما ترجعين الوكالة مو وصوليه، احنا الموجود التنسيق بيننا وبين اقليم كردستان عن طريق ممثليه بغداد. فالكتاب ممثليه الاقليم ببغداد. الممثليه راح تسوي كتاب للاقليم، هل صح الصدور هذه الوكالة اصولية من غير اصولية، معزول صاحبه او ما معزول، من يرجع لنا جواب تكمل اجراءاته كلها. شكرا. براء ذمه لا براء ذمه هو نفس الشخص بالسيارة بالاقليم باسمه، ومن نقلها جابها هناي. هاي بعد انت تصفي امور براءة الذمة تصفيها بالاقليم، لان احنا ماكو اتصال بيننا وبين الاقليم. لا لا لا، كل من على يعني سيدي اي سيارة نقلها هنا والضريبه مالته بالاقليم هو يصفي هناك لازم. لا يصفي موضوع الاقليم، احنا موضوع ضرائب الاقليم هذا هو صاحب المركبة هو يتابع هذا الموضوع. خلي انا اكون من جانب المواطن احكي اسال نعم. سؤال زين، التاجر فرضا على كلام الاخ، التاجر اكو 1000 سيارة باسمه، تاجر جاي نعم، زين ما عنده براءة ذمه، شنو ذنب المواطن او شو يسوي الالية شنو؟ اي مو قلنا احنا نسوي له كتاب براءة ذمه، يعني يجيب البراءة الذمة وانتهى، يجيب انتهى الموضوع. انتهى الموضوع، يعني اكثرهم هم ما مطلوبين، يعني في وقتها ما مطلوبين. تمام. لكن هذا اجراء لازم اني احمي نفسي، اريد كتاب. تمام. احمي نفسي حتى يكتمل المعاملة، احمي نفسي واحمي المواطن، يعني باكر همين راح يجيني نفس الموضوع، هم راح نرجع على نفس الموضوع، فنخصمه من البداية. شكرا جزيلا سيدي، شكرا جزيلا. خۆشەویستان دوای قۆناغی ادخال معلومات ناو قاعەکە دینە بەشی تدقیق، با بڕین بزانە چی هەیە لەم بەشە، بزانە چی ئیجراءاتیان چیە. السلام عليكم. الله يساعدك عقيد محمد، شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يسلمك. اذا امكن تشرح لنا شنو شغلك انت، شغل التدقيق مثلا اذا بشكل بسيط. تدقيق مركبات. ايه. دقيقة من ناحية السرقات والغرامات. نعم. يعني اي مركبة تجيك ورا ادخال بيانات انت تدقق المعاملة. نقل ملكية تجي او تجديد يجي. ايه. واعادة تسجيل، ندقق الفحص مالت الرسوم كامل وندزها للفحص التقني. المعرقلات مالتكم شنو المعرقلات؟ يعني شنو اكثر شيء يعرقل شغلكم؟ بس عندنا الخط ضعيف ويصير بتقطعات. بس الخط. بس الخط. زين. في بعض الحالات اشوف عندك الشخص يجيب لك 6 7 صور، في بعض الاحيان 10 صور، 10 اشخاص يجيب. شنو السبب مثلا؟ يعني شنو السبب؟ هاي اللي عندك مثلا هذا عندك 4 اشخاص. عندك نطابق القيد رقم مراجعه ولا رقم مراجعه الباصم، تتاكدون من انه الشخص هو جاي، الشخص نفسه مال جاي. نعم. باصم البايع والمشتري. شنو السبب بعض المرات يجيب 10 اشخاص؟ على البصمة. بصمته تكون واضحة، البصمة تكون واضحة، يجي اشخاص نفس القيد تقريبا. زين، في حال اجى شخص بصم وقال اني مثلا جايب هوية اخوه وبصم هنا راسا تطلع عندكم، مو؟ يطلع مباشرة. تمام، تتخذون وياه اجراءات قانونية اكيد. نتخذ اجراءات قانونية. ثاني شيء اي قيد ما مشابه نعطي تطابق والباص التطابق وتروح للتقني. تمام. بارك الله فيك، شكرا جزيلا. الله يخليك سلمك كاكا. وەکو لە پشتمەوە دەبینن ئێرە بەشی ڕسومە، واتە ئەو بڕە پارەی کەوا لەسەرت دەرچووە، ئەگە ساڵانەکەت نوێکەیتەوە یاخود ئیجراعاتی کەت هەیە، نەقل ملکیەیە یاخود تەعویز بتاقەیە، لێرە بڕە پارەکە دەی. با بڕێم بزان ئیجراعاتیان چۆنە لەگەڵ خەڵکۆرەوە، هەرچەند قەڵەباڵغیش نییە. مفەوەز فەلاحم کاتت باش. سەرچاوم بەخێر گەورم. بەخێر سەرچاو. ئێوە وەکو وسوڵات و ڕسوم و بەشی پارە ئەو بڕە پارە وەرەگرن لە هاوڵاتی لەسەر چی ئەساسێ؟ وەکو چی بۆمان ڕوونکەیتەوە زیاتر؟ بۆ نمونە ئەم ساڵانەیە، ئەم سنەوەیە کارتۆنیە، ئەمە کارتۆنیە. بەڵێ 2014 بەسەر چووە. 2014 بۆ 2027 13 ساڵەکە، هەر ساڵی لە 15,000. ئەمە ئەگەر هاتوو بارهەڵگر بێ حمل. بەڵێ حمل. هەر ساڵی 15,000. بەڵێ بۆ ئەی تایبەت؟ تایبەت ساڵی 10,000. ئەی تەکسی؟ تەکسیش جۆری هەیە، هەیە ساڵۆنە، هەیە بڵین یانزە ڕاکبە. وایە پاس. ئەوەش ساڵانی 15 و ئەوی تر ساڵۆنەکە دەیە. دێ، یعنی واتە بە گشتی تەکسی قەمەرە 10,000، 10,000، تایبەت 10,000 و بارهەڵگر و پاس. بارهەڵگرەکەش جیاوازی تایە. باش، ئەگەر هاتوو من ویستم پرسیارەوە لێ بکەم، ئەگەر هاتوو مەسەڵەن ترێلە بوو، قاترە مەقتورە بوو، ئەوە ساڵانەی 25,000. ساڵانی 25,000 دینارە. واتە ئەوەی سنوویەکەی بەسەرەچێت چەندێ مۆڵەتی هەیە بێت مراجعە بکا؟ لە ماوەی مانگێکە مراجعە بکە بەبێ غەرامە. باش، لە مانگێک تێپەڕێ غەرامە کرێ. یعنی 30 ڕۆژی هەیە بۆ 31 ڕۆژ غەرامەشم. باشە، جگە لەم 10,000 و 15,000 غەرامە، ئێوە وەکو غەرامە غەرامەی تەئخیربوونی معامەلاتی تازەکردنەوە نوێکردنەوە چەندێک غەرامە؟ 25,000. 25,000. خۆی 50ە؟ خۆی 50ە. یەکسەر نەقدی بیدە 25 بۆ حسابەکەین. بەڵێ. باشە، دەست خۆش بێ. با بڕۆینە لای ڕاید ئەحمەد، ئەو زیاتر عەفو. سلام عليكم رايد أحمد، خوا توصل بشكل تفصيلي ما تشرح هذا بو آلية نجاد مو مثلا إذا بسنوية بيت ميبته بس شيء هذا بشكل تفصيلي عندنا نجاد هذا zaman biter. Seneye bitmiyor. 2023'te biter. Bu hayatta bunun bas bu nakıl mülkiyat tamam. Nakıl mülkiyat bas seneye parasıyla 15.000. Tahvil 50.000. Tahvil 50.000. في حالة وكالة وارث içinde مثلا عقد وكالة var وكالة yani 10.000 vekil 10.000 dinar geldi. 10.000 dinar. Her وكالة üzerine. Yani eğer geldiyse vekil tahvil edirse 10.000 dinar fazla verir. Bas sahip seneye gelse para vermez. Vermez. Bas fakat 65.000. لێرە دابینەران خاڵێکی زۆر گرنگەیە، ئەگەر هاتوو وەکیلەکەت هات پەنجەمۆری کرد 10,000 زیادت لێوەرەگرن، بەڵام ئەگەر خۆت هاتی وەکو فرۆشیار پەنجەمۆرت کرد پارە لێوەرناگرن، جگە لەو ئیجرا لەو پارێکەوە وەرتیان، بەڵام ئەو 10,000 زیاتر وەرگن لەبەرەوەی بۆ وەکالە تحویل ئەکرێ بۆ شخص. ئەید ئەگەر شەریکە. Şerike geldiyse zaman ha şerikede eğer şerikin vekalesi var ise vekili gelirse bunda da yani ihtimal وكالة شركة تسجيل مركبة لأول مرة 25,000. أول مرة تسجيل أول مرة 25 bin lira. زائدا 10,000 وكالة مال تحويل مال. Yani 35 bin lira ziyade gelir olsun. في حال geldiyse نقل ملكية فقط. نقل ملكية فقط geldiyse 10 bin lira. 10 bin lira. Eğer tescil مركبة لأول مرة اعتماد edilir وكالة شركة مالı 25 bin lira. بمناسبة بما أنه سن مسؤول ضابط الرسوم سن وخبره وده çoxtu بشكل تفصيلي ولو بزم حلقامس آلية تسجيل المركبات بس كإجازات مال حتى مشاهد بالسن. Birinci kere nancadı ve şerh ede bizim için tecdid ve tebdil fi'a. Tamam. İcaza birinci kere insan geldi, inzice çıxartdığı zaman hakkımız yoktur treyden anca verir göz faslına. Treyden hakkımız yoktur, bas rusum. Bas fakat veri 80 bin lira. 10 bin lira patakadı. 20 bin lira da şeydi, 10 bin lira patakat, 50 bin lira tezcil evvel marradı. 20 bin lira da tecdid sayılı 2032'ye kadar. Yani 10 yıl sözüne 52 bin liradan. Tamam. İcaza evvel marra da. Evvel marra. Daimen husus çıxar. Tamam, daimen. Fi halet. Fi hal. Geldi icazası hususudur. Size sözün umumi tebdil fi'e diyarı qozuna. Tamam. Tebdil fi'ede bunda mesela icazası 23'te bitirir. Bunda 23'te bittiği zaman tilkaiyen nizam tecdid eder öz 23'ten 32'ye kadar. 10 yıl var özüne. Yok. 23'ten 32'ye kadar. Ha, neçə idi bax, hər neçə idi 9 ildir. Orası özün 4'e, hər ili 4000 liradan sayılır. Umumi. Umumi 4000. Əgər xüsusi umumi oldu. Xüsusi 2000 ildə umumi 4000. 4000 tamam. Bunda vurulur 4'e. Tamam. Zaiden 15 binler nerede? Tebdil el fi'e ile umumi. Tamam. Bu 15 bin liradır. Tamam. Zaiden 10 bin pataka parası. Tamam. Baxtı cəm olunur. Fi hal əgər icza bitməyibsə, əgər icza bitirsə, gəldi tebdil fi'e etdi, idafe olunur özünə 25 binden qaramat əxiriyə. Ha, 25 bin. Qaramat əxiriyə hər zaman sayılı icazanın gayəsindən 30 gün sonra. Gün, tamam. Yok bir ay. Tamam. Adamlar diğer bir ay. Yok. Fakat 30 yevmen. 30 yevm, tamam. Yani 31 olduğu zaman qarama gəlir üzərinə. Tamam. Bu gələk umumiyə. Gələk əgər umumidir. İstir təhvil özün cimə, treylə malına. Cim treylə qatıra maqtura. Treylə qatıra maqtura. Bu treylə bitəndən sonra gəlir yanımıza. Aynən faqara. Bəs nə olur? Vurduq özünü 6'ya. 6000 ili 6000. Ili 6000'den olur. Yani geldiyse tehir olup 10 il versiz özüne 6000 dinardan 60 bin eder. Faradan 2 ilde, da var. Faradan 2 ilde tehir olup hapsi defa oldu 6'ya vurulur. 72 bin dinar. Zaiden 25 bin lira grama. Zaiden 10 bin pataka. Zaiden 40 bin dinar. تبديل الفئة من العمومي إلى جيم. جيم إلى سي 1 إي. سي 1 إي ها بنديالر النظام بنديالر هذا. Bu bas icaza malı. Bas seyre malı bir kez muakkattır. Bu seyre malı yani gerek bunda hesabat çok mu? Yani sen كضابط رسوم sen yani. نصيحاتنا هذا مواطن ki gelsin sen bitmeyenin evvel. Çok mühim. Bazı kere görsen 2 ay kalıp 3 ay kalıp gele. Ev görsen bitenden bir hafta 2 hafta ev görsen bir yıl sonrası geldi. Bir müracaat geldi. Seneviyası yarın bitirir. Yarın bitirir. 28'e bitirir. Burası kesmesin. Kesmem ile en 28'den sonra. Diğer özüne 28'den sonra bir ay hesabada 30 gün. Bu 30 günde mecali var. 30 günde sen müracaat edersin. Gelse o garam etmem sağ olsun. Tamam çok Gelse o garam ederim. مامۆستام کاتت باش. سەرچاو باشتر بخێر. چەندێکە لێرە وەستاوی؟ تقریبا 10 دقیقە. 10 دقیقە؟ بەڵێ. سعات چەند هاتی بۆ ناو دایرە؟ 12:30. 12:30. ئیجراعاتەکە چۆنە؟ وەڵا بەس لە ئیستیبارات زەحامە هەندێک. ئەوەش لەبەروی خەت نەبوو. ئێرە چۆنە؟ ئێرە قەڵەباڵغ نییە. نانە باشە، نا ڕێتە بێ ڕاتە. پەنجەمۆرت کردیان جارێ؟ نا هێشتا. ئێرە تەواوەکەی ڕووی بۆ پەنجەمۆر؟ یعنی وەکو بە شێوەیە گشتی قەڵەباڵغە ئیجراعات زەحمەتە زەحمەت؟ دانانە باشە. حتەسە زۆر باشە. ئێ باش. ئەرێ وەڵا. دەستت خۆش. کاکی مەمنونم سەرچاو ناسە. چەندێکە لێرە وەستاوی؟ هەمووی 5 دقیقە. 5 دقیقە. چەند سعات چەند هاتیتە ناو دایرەوە؟ وەڵا هەر ئێستا هات. هەر ئێستا؟ یعنی سەق گەیشتووتە قۆناغی ئەخیر ئەم سەکە تەسلیمەکەی تۆ ڕۆی پەنجەمۆرەکەی. وایە. ئیجراعات چۆنە ناو دایرە؟ زۆر باش. قەڵەباڵغی؟ قەڵەباڵغێکە احتیادیە، یعنی ئیشە ڕواتە ڕێوە. يعني هیچ عرقلەیەک عرقلە نییە، نا عرقلە نییە، باش ئیشە ڕواتە. مامەڵەی پۆلیس و ئەفسەرەکان چۆنە؟ زۆر باش، زۆر باش. وەڵا یعنی فەرقی زۆر کردووە لەگەڵ جارانە. تعاملیان باشە، قسەیان شیرینە، یعنی هین نییە بە هین قسە ناکەن لەگەڵدا بە عنف. پرسیارەکەی جێک پێتەڵێنەوە تا بڕۆ بۆیانە ئەو هەیە. خۆشەویستان ئێرە شوێنی وەرگرتنی ساڵانە و لەزگەی سەر جامەکەیە. با بێنە لای ئەم بەڕێزە مفوضية الله يساعدك. اهلا وسهلا بك سيدي. احكينا شنو شغلك انت هنا؟ سيدي هنا تسليم سنويات. إيه؟ وطبع ملصق الجام. ملصق زين. نعم. جاي الاحظ هاي السنويات كم الهائل من، تعال تفضل وياي على السنويات. جاي الاحظ هالكم الهائل من السنويات يعني. نعم. ما معقوله. زين المراجع المواطن ليش ما يراجع عليها؟ والله سيدي احنا جاي نطبع يوميا اكثر من 400 سنويه، 350 سنويه باليوم. عندنا إيه؟ الاستلام اللي يجي ما يتجاوز ال 60 70 مواطن. زين هو المواطن جاي يتشكى يقول انه سنويتي ما مطبوعه او الملصق ما مطبوع، يعني زين هاي السنويات ليش، شنو السبب اللي ما يراجع؟ والله سيدي المواطن ما جاي يراجع. هسه انت هذا حسب نظريتك، هذه السنويه موجوده وهذا الشباك مقابلك ماكو مواطن. تمام. مواطن يجيك كل فتره ما يعني هسه انا اسم واحد مثلا نفرض محمد. إيه؟ هذا محمد، هذا مخلي على الحروف الابجديه. سيدي هاي قد مجموعه اني هذا بس محمد، بس محمد، هذا بس محمد. وين المواطن؟ تمام. خوش بيستان وقت بينن او هموي صالانيه فرمو او انا همو هي خلكم هاتوا معاملاتي كردوها تەنانەت ماوە بەس سنوێکە وەرگێت وەکتر کە پۆلیسی هاتوچۆ لە ناو جادە مەحاسبەیەکە وەصلەکەی داتی ئەڵێ کەچی سنوویەکان تەبع نەبووە. لێرەدا بە هەموو هاوڵاتیان بە هەموو بەڕێزان ئەڵێن فەرموو ئەوەی کەوا سنوویەکەی تەواو بووە، ئیجراعاتی تەواو کردووە، بابێت مراجعەی بەڕێوەبەرایەتی هاتوچۆی کەرکووکە بۆ ئەوی ساڵانەکەی وەرگێ. کاکە دوایی لەسەر ئەو وەصلە بێت، ئەگەر ماوەیەکی زۆری لەسەر چوو بێت ئیجراعات لەگەڵاکەن، دەست بەسەر ئۆتۆمبیلەکە تەگرن، هەروەها سزاتە دەن. ئیشی تۆ چییە لێرە؟ ئیشی من متابقەی فەحسەکەکەم لە دەرەوە فەحسیەکەن، منیش شاسی و نەوع سیارەکە و مۆدیل و شتەکانی گشتی متابقاکەم لەگەڵ متابق بێ تەواو. باشە گەر هاتوو متابق نەبوو؟ متابق ئەیگەڕێنەوە بۆ فەحسەکە. باشە کێشەکە لەکوێیە؟ کێشەکەی لە فەحسەکە مثلا با بڵێن بۆ نمونە جۆرێ معاملات بۆلات هات، مثلا با بڵێن مۆدێلەکەی متابق نییە، ئەیگەڕێنەوە بۆ فەحسەکە. ئەمە کێشەکە لەکوێیە؟ لە فەحسە، لە ئۆتۆمبیلەکەیە، لە ئۆتۆمبیلەکەی فەحسەکە زانیم، بزانین لە ئۆتۆمبیلەکەیە لە فەحسەکە. ئەنا ئەو معاملەی تۆ گومانت لێ بێ ئەیگەڕێنەوە بۆ فەحسەکە؟ طبعا ئەیگەڕێن بۆ فەحسەکە. باشە چونکە ئێمە ئیشەکەمان ڕەبتە بە فەحسەکەوە. کێشەتان هەیە لەگەڵ خەت؟ خەتەکەمان زۆر زەعیفە، کێشەمان بەس لەگەڵ خەتەکە هەیە. باش ئیسە لە سەعات یەکی تەواویەکەین ئەگەڕێتەوە نێرین بۆ پەیمەند لەوێ، دیسان دووبارە گەڕێتەوە لێدرێ ئیستیمارە تەعویزی ڕاکێشێتەوە هاوڵاتی تاخیرە بێ زۆر. یعنی کێشەکە لە ئێوە نییە؟ کێشەکە لە ئێمە نییە، لە خەتەکەی. خەتەکە کە خاو بێت ئەو معاملانە هەمووی لێدرێ، ئەبێت دووبارەی کاتەوە پەنجە. فعلا وای ئەکید. باشە ئیسە لە سەعات یەکی دوای نیوەڕۆ دەوام دەستی پێکە حتا سەعات دەی شەو. حتا دەی شەو. فەرق و جیاوازی نەبووە لەم کاتەدا مەسەلەن ئەو ئیجراعاتە بەخوانیەوە ئەمیسان ناو خەتەکە زەعیفە تۆزێ باشتر بوو. بەڕێزان ئێرە شوێنی چاپکردنی تابلۆی ئۆتۆمبیلەکانە. فەرموو ئەوە مجموعەیەکی تابلۆ، ئەمە تەبعەن نموذەجی تازە هێشتان چاپ نەکراوە، بەو شێوە چاپ دەکرێت. ئەگەر ئەو تەسویرەمان بۆ بکەی بزانە خەڵکانێکی زۆر، فەرموو ئەوانە هەمووی تابلۆی ئۆتۆمبیلن، بەڵام ئیسە وەکتر پرسیاریان لێ بکەڵێ چاپ نەکراوە. با بڵێن بەرای بەڕێز کاک ئیسماعیل چۆنی؟ بەسەر چەپ خاڵو. ئەمە هۆی چییە ئەم تابلۆانە حتا ئیسا خەڵک مراجعە ناکە بۆ؟ کاکە ئەمانە لە 2013 تەبع بووە 14. هاي 2013 ئەو تقریبا 7 ساڵە 8 ساڵە. باشە تازەیشی تیا نییە؟ تازە کەشتایە. باش سەبەب چییە؟ هۆی چییە نایەن بۆ مراجعە؟ هەیە خەڵک نایە، مراجعەکەی نایە، هەیە خەونەکەی بلم بردیوە یان سیرەکە نەماوە. با وان مراجعە ناکەن. ئەمە حکومیتان هەیە و زراعی هەیە و بارهەڵگر و تەکسی هەموو جۆرەکان، یعنی ئێوە پەیامتان چییە بۆ خەڵک؟ بێن مراجعە بکەن نەیەن؟ کاکە خۆمان سێ جار نشمان کرد بە فێس داگرتمان، قامە داگرتمان، ئەمە حەمی تەبع بووە. هات بەس زۆر نەهات، تقریبا بلێ 15 کەس هات، 20 کەس هات. بەڕێزان ئەوانی کەوا تابلۆیان هەیە، تابلۆکان چاپ کراون، با بێن مراجعە بکەن. لەبەرئەوەی فەرموو لەبەر ئەوەی پۆلیسی هاتوچۆ ئەگەر لە جادە و ڕێوبان بتگرێ ئیجراعات لەگەڵەکە، بۆ ئەوەی ئیجراعات لەگەڵ نەکات و دەست بەسەر ئۆتۆمبیلەکەت نەگرێت و سزا نەدری، وەرە مراجعە بکە تابلۆکانت داکوتە لەسەر ئۆتۆمبیلەکەت. لەگەڵ بەڕێز عەمید محەممەد ئیسماعیل بەڕێوەبەری هاتوچۆی کەرکووک. سەیدی ئەم کاتت باش؟ ژیانە باش. ئەم کێشەیە چییە کەوا هاوڵاتیە بینی ئەڵێ معاملەکەم لێدراوە، یاخود ئەبینی ئەڵێ ئیجراعاتی سەنویەکەم وەرنەگردووە تەئخیر بووە؟ هەروەها پرسیاری دووەم بۆ ئەوەی بە یەکجاری تۆ وەڵاممان بدەیتەوە، ئەم ئیجراعاتی تازە بەڕێز بەرێوبەری هاتوچۆی کەرکووک و بە فەرمانی وەزیری ناوخۆ دەوام لە سەعات یەکەوە بۆ سەعات هەشتی ئێوارە، هۆی چییە و ئیسیفادەی لێ ئەبینێ هاوڵاتی؟ سەبارەت بە دەوامی ئێواران، ئەوە بە بڕیاری وەزارەت و بەڕێوەبەری گشتی عێراق ئەو بڕیارە دەرچووە، ئێمەش لەسەرمانە جێبەجێی کەین. لەبەرئەوەی خەتەکە load ی لەسەر زیادە، محافەزەکانیان هین کردووە، 6 محافەزەیان کردووەتە دەوامی ئێواران بۆی load ەکە کەم بێتەوە. کەرکوک یەکێ لەو محافەزانە. کەرکوک یەکێکە لەو محافەزە. بە نسبەت ئەو معاملانە تیشکەلی ئەدرێ، ئێمە لە تقریبا لە 1000 معاملە 5-6 معاملە عینەن کە خەت زەعیف بێ لێ ئەدرێ. ئێمە هەڵەسین بە دووبارەکردنەوەی معاملەکە. هەر کێشەیەکی بێ ئەوە لە ڕێی کتابێک تاکی دەکەینەوە لە بەغدا یان بە تەلەفۆن معالەجەیەکەین. ئەو حاڵەتانە ڕوودا بەڵام زۆر بەکەمی. واتە ئێمە با بڵێین خەتەکە کە خاو بێت ئەو معاملاتانە لێدرێت. خەت کە خاو بێ معاملات لێدێت، خەت کە سەریع بێ هیچ کێشەیەکمان نیە، نە ئیجازە نە سەیارە. ئێمە کێشەکەمان خەتە. کێشەکەمان خەتی ئەنتەرنێتە. هاوڵاتیان ئێستا لەگەڵ چەند هاوڵاتیەک هەنێ قسەمان لێیان وەرگرت، دوو قسەیان بۆمان کرد، ئەڵێن ئیجرائاتی بەرەوبەراتی هاتووی کەرکووک ئەم ماوەیە لەگەڵ سپار و چەند مانگێک بەر لە ئیستا فەرق و جیاوازی زۆرە، تەبعەن ئەگەڕێتەوە بۆ دەستخۆشی لە جەناب دەکەین. ئێمە ئەوە واجبە، تەنها واجبە لەسەرمان خزمەتی هاوڵاتیان بکەین تا بتوانین باشتر و باشتر یەکەین. ئەوە تا ئەمە لە بەیانی لە سەعات 8ەوە لێرەین، سندوقی هەموو دایرەکانی محافەزات و کەرکوک سەعات 12 سندوق داخێ، بە تەنها لە بەڕێوەبەرایەتی هاتچۆ تا ئاخر مراجع سندوق داناخرێ. یعنی واتە ئاخر مراجع هەبێ ئەبێ ئەبێ بەڵێ. ئەوە تا ئێستا دوای سەعات 3 لە 8ەوە ئێمە لێرەین و تا سەعات 10 شەو دەوام هەیە، سەعات 5-6 هەموو معاملاتی هاوڵاتیان تەواو بێ، لەبەری کۆمەڵێ معاملاتی مەشیوع خراوەتە سەعات 1 بۆ 10 شەو. بینەرانی خۆشەویست، لێرەدا دینە کۆتایی بەرنامەی ئەمڕۆمان، تا دیدارێکی تر بەخواتان دەسپێرم، خواتان لەگەڵ.